صباح الخير يا دولو، عامل ايه؟ انت فين؟ بقالي كتير مش بشوفك. صباح الخير يا فارس، انا هون. انا كنت مع اصدقائي فوق، انت عارف ان انا بحب اقضي وقت معاهم. ازاي يا دولو بتقضي معاهم وقت جميل؟ وازاي مش بتخاف منهم وبتقول عليهم اصدقائك؟ هما فعلا بيحبوني، موانا لطيفة جدا، حتى اسأل السلحفة انقذتها لما الغراب كان عايز ياكلها. وكمان سيمبا لذيذ جدا، كل يوم يجيب لي الأكل. أنا فعلا بحبهم، هم أصدقائي المفضلين. ممكن يا دولو تعرفني عليهم؟ أنا بدأت أحبهم، أنت دايما بتتكلم عليهم كلام كويس قوي. ممكن تعرفني عليهم؟ أكيد يا فارس هعرفك عليهم، هم لطاف جدا، هتحبهم خالص. يا موانا، انا كنت مستنيكي من بدري. يا سيمبا انا جيت، انت فين؟ عامل ايه؟ دولو لسه ما جاش، اتاخر قوي. يا دولو يا دولو يا دولو، انت فين يا دولو؟ انا سامع صوته، دولو جه دولو جه. جيت يا أصدقائي، عاملين إيه؟ جبت لي يا سيمبا الأكل زي كل يوم؟ صديقي العزيز، إزيك يا موانا؟ أنا متحمسة يا دولو، احكي لنا النهاردة عن أسرار البحر، وعملت إيه وإنت تحت؟ ومين أصحابك؟ حصان البحر وكان بيسأل عليكوا، وعايز يتعرف عليكوا هو كمان، وكمان السلحفاة قالت لي أسلم عليكي، عشان إنت اللي أنقذتيها، وهي بتحبك جدا. أنا لازم أمشي دلوقتي، عشان ماما هتقلق عليا، بتخاف عليا من سمك القرش. أنا هجيلكوا تاني، باي باي يا أصحابي. إحنا كمان يا سيمبا لازم تمشي دلوقتي، يلا بينا. يا دولو انت فين؟ يا دولو انت ما جيتش ليه؟ يا دولو يا دولو، ايه ده، انا بغرق ولا ايه؟ انا ما بعرفش اعوم، انقذوني، الحقوني، انا مش بعرف اعوم، الحقني يا دولو. صديقي انا من غيرك كنت هغرق، انا ما بعرفش اعوم، كنت خلاص هغرق في البحر لولا انت انقذتني. لا يا سيمبا، انا دايما موجود، بس المره الجايه خلي بالك، عشان انت ما بتعرفش تعوم وكده هتغرق في البحر. ايه يا دولو اللي انا سمعته ده؟ كل اسماك البحر بتتكلم عليك وبتحكي ان انت انقذت الاسد سيمبا، انت فعلا شلته وانقذته وطلعته على الشط بره؟ ايوه حقيقي انا انقذته، انت عارف ان انا بحبهم جدا وبحب اساعد اي حد وانقذه من الغرق، بس انا رجعت على طول عشان اطمن ماما عليا، انت عارف انها بتخاف عليا من سمك القرش. الحقوني، القرش هياكلني، انقذوني، القرش هياكلني، انا خايف، الحقوني. ما تخافش يا دولو، احنا هننقذك، خلاص انت بقيت في امان، ما تخافش. برافو عليكي يا موانا، انت انقذتي دولو، برافو عليكي يا موانا. شكرا ليكوا يا اصدقائي، انتوا انقذتوني، انا بحبكوا قوي، شكرا ليكوا.